واخوتي دابا جيت باش نفرقع واحد الرمانه اللي كان ضروري خاصني نهضر في هذا الموضوع باش نتهنى منه، حيت بزاف كتسولوني: حفصه، علاش خليتي قرايتك في المغرب؟ علاش خليتي مدرسه كنتي كتقراي فيها في المغرب ومشيتي قريتي في تركيا ودرتي ديبلوم اخر في تركيا؟ كلشي غادي نفسر لكم في هاد la vidéo، تبعوا معايا هاد la vidéo. عارفين قريت 3 سنين ديال التمريض، وفي الاخر المطاف اكتشفت انني ضحية ديال واحد المدرسة اللي لا علاقة لها بالتكوين، لا علاقة لها بالتكوين. حتى شي حاجه، حتى شي شرط من الشروط باش انها تكون مؤسسة ما كيتوفر فيها. اول حاجة اكتشفتها هو انه فاش كتمشي تسجل عندهم كيوهموك بانه راه الا قريتي عندهم غادي تولي تخدم في l'état، غادي تقدر تخدم ممرض في l'état. مع الوقت اكتشفت انه هاد الهضرة كلها كذوب، وهذا فقط وهم كيبيعوه للناس باش يقراو عندهم، والهم ديالهم الوحيد هو الفلوس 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 الفلوس، لانهم مدرسه. ثاني حاجة واللي فرعوا لينا بها راسنا هي انه المدرسة معترف بها من طرف الدوله، تقدروا تخدموا في l'état وراكم تقدروا تخدموا بحالكم بحال les spé. فاذا بي كنتفاجئ انه ما عندهم حتى شي شرط ديال ان المدرسة تكون معتمده، شرط واحد، شرط واحد، شرط واحد بانه ديك المؤسسة تكون معتمده، ما كيتوفر فيها حتى شي شرط. اول حاجه، لا اقسام مقادين بحال كنقراو في شي دار، لا اقسام مقادين بحال كيف خليتو نتوما كراج، لا اقسام مقادين، لا تواليتات نقيين، لا مدرسه نقيه، لا دروج نقيين، لا ادارة مقاده مروبله مخربقه، بحال عرفتو بحال جالسة في شي زريبه تمام. لدرجة انهم بقوة ما كيموتوا على الفلوس كيوهموا انه فاش تجي تسجل عندهم كيقول لك راه حنا مدرستنا معتمدة من طرف الدوله، accréditée par l'état، راه تقدر تخدم في الدوله. حتى شي حاجة ما كاينه، حتى شي حاجة ما كاينه. كيقارنوا راسهم ب les spé. ما فهمتش حكا راه الا قريتي عندنا غادي تولي تخدم في l'état، وحتى شي حاجة ما كاينه، حتى شي حاجه، حتى شي حاجة ما كاينه. واللي زاد كرهني هو انه les stages ما كنخرجوش بحالنا بحال الناس في les stages، ما كاين معنا encadrant، ما كاين معنا اللي يحضينا، داكشي عشوائي، ما كاين غير سيب وخلي داكشي كيف ما هو، خلي داكشي، خلي التلاميذ بحال هكاك منتشرين، ما معنا encadrant، ما معنا حتى شي حاجه. لدرجة انه فاش كنتحطوا في stage كنلقاو انه des écoles اخرين حسنا منا بزاف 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 بزاف، وقارن علينا بزاف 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 مقارنة مع l'école ديالهم. حاجة اخرى انه ما بقيت تشوفوني، ما بقيتش كنمشي ل stage من نهار درت داك la vidéo كنبكي فيه في stage، لانه خوتي ديك المدرسة ما كتحميناش من التحرش اللي كنتعرضوا ليه في stage. كنتعرضوا لواحد التحرش اللي كبير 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 بزاف في stage، والمدرسة دايرة بحال هكا كتفرج فينا، ما كتحمينا، ما كتهضر علينا، ما حتى شي حاجه. وتخيلوا انه هذا العام كان هو العام الثالث خرجنا stage شي جوج المرات، تخيلوا. par contre les écoles الاخرين خرجوا العام كامل هما كيخرجوا les stages، كيقولوا لهم تقدروا تمشيو تقلبوا على les stages في des hôpitaux اخرين باش تقدروا تخدموا فيهم شي حاجة بحال هكا. حنا حتى شي حاجه، بزينا شدينا خاشينا في داك البيت وقراو قراو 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 قراو، لي القراية ما قرايه ما حتى شي حاجه، فقط باش نخلصوا لهم حنا الشهر. دابا نهضر على الاساتذه، ما غاديش نعمم لانه كاينين اساتذة اللي كانوا مزيانين، ولكن la plupart ديالهم ما عندهم حتى شي علاقة بالتعليم، ما عندهم حتى شي علاقة بالتعليم نهائيا. ما غاديينش بواحد la pédagogie، كيقريوك عشوائيا، ما كيعرفوش يوصلوا المعلومه. ال matériel بعدا، اول حاجة فاش يلاه كنا كنتعلموا ما عندهمش matériel. واش كاينه شي مؤسسة ديال التمريض ما فيهاش matériel باش غادي يعلموك كيفاش ديري شي acte؟ ما فيهاش، ما فيهاش، ما فيهاش. وتخيلوا ما فيهاش حتى شي حاجه، حتى شي حاجة باش غادي يقريوكم ما عندهمش، ما كايناش، ما كايناش. هادشي اللي كاين، هادشي اللي خلاني انني نهرب من هاد اللي حاشا ما غاديش نقول على مؤسسة لانه حاشا واش سميتها مؤسسه. هادشي اللي خلاني نهرب منها، و malheureusement ضيعت 3 سنين. واخا وجدت الوراق، وجدت ال mémoire ديالي باش غادي، حتى عرفت راسي واخا ندوز ال mémoire، واخا داكشي كامل ما غنستافد شي حاجة وما ما عنده فاش يفيدني. وها هي ال certificat بانني قريت 3 ans، ها هي 3 سنين ك infirmière polyvalente، واخا هي ما سويت شي حاجه. هادشي ما عندي ما ندير به نهائيا. هادشي اللي خلاني انني نمشي نهز حوايجي ونمشي نهرب لتركيا باش نقرا ال formation اللي الحمد لله شديت فيها pratique، خدمت فيها مزيان، توفقت فيها شحال من حاجه. هادشي اللي كاين. بغيت نقول لكم ردوا بالكم من هذه المدرسه، لانه غادي يتم النصب عليكم كيف ما تم النصب عليا والنصب على بزاف ديال الناس. وبزاف ديال الناس نصحوني، قالوا لي هربي من ديك المؤسسه، ولكن انا ما تصنتش. هادشي اللي كاين. والمؤسسة كاينه في مدينة سطات، كاينه en face مع القصبة الاسماعيليه. شحال من حاجه. المهم عرفتوا ما قدرتش نخبي هادشي في قلبي، ما كانوا عارفين انا شي حاجة كضرني كيف ما بغات تكون النوعية ديالها غادي نهضر عليها، غادي نهضر عليها، غادي نهضر عليها. وهادشي اللي كاين. نصابه وكذابه. وهادشي اللي كاين.